زمان قوي وجيل ورا جيل واحنا دايما بنقول كلام كتير ثابت في مواقف مختلفة، لو فرحانين او زعلانين، مستغربين او حتى غضبانين، كلام مختوم بختم المصريين فقط، لا عارفين له اصل ولا معنى. احنا بقى على مدار 30 حلقة هندور على اصل ومعنى كل كلمة، ما تيجوا نشوف المصريين هيقولوا ايه. ولا تحرق دمك ولا تزعل نفسك ومليون طز في كل حاجة، لكن تفتكروا طز يعني أكبر دماغي وأطنش ولا ليها معنى تاني؟ ده اللي هنعرفه في حلقة النهاردة، استنونا. طز؟ ما تسألي حد غيري؟ طز فيكي، طز يعني خلاص مش فارقة كده. طز فيكي. حد أرفق معك. عايزه ما تبقى حاجه مش هماني، مش ههتم اعرف يعني خالص، اللي هو مش حاجه مهمه قوي يعني. مالكش فيه؟ ما عنديش معنى حقيقي ليها بصراحه. بلح. هي بتنجان فعلا طز. مش عارف. لا ما اعرفش. I don't care. براحتك اللي تعمله. يعني طز ما بستخدمهاش اصلا. يعني اخبط راسك في حيط. طب لو حد قالها لك تزعل؟ طبعا. حد لا محدش يقول لي طز. ليه يقول لي طز؟ لو انا اللي بقولها لا بقولها عادي من غير زعل. لكن بتقول لك لا. لا عادي بيهرج يعني ما فيش مشكله. عايز سيبه يمشي. طيبه انا قوي. الديفنس مين برضه؟ يعني بتبقى هزور غير لو انا متضايقه بقى. ما زعلش قوي يعني. لو حد قال لي لا على حاجه فبقول له طز فيك عادي. لا هي عامه ما بتقفش مع الصحاب يعني. على حسب الحد. لا مش قفش. لو قفش ده كده عيال، احنا عيال صغار. تعرف اصلها وتاريخها؟ لا طبعا. اصلها ايه؟ فرعوني اعتقد. هي تمشي فرعون. لايقه. لا مش فاكره. ما جاش في دماغي يعني. اسمعيها امتى؟ اما يبقى حاجه مش فارقه مع حد. مش كده؟ زيني. اسأليها حاجه. ممكن قلت لها طز فيها يعني مش فارقه معايا. لا بنقولها كتير اكيد يعني. مش بقولها كتير. بتكسف تقولها؟ اه. ليه كلمه ايه؟ اقولها لما احس ان اللي قدامي بيحاول يهددني. على حسب الحد يعني. برضو ممكن تتقال بهزار او ممكن تتقال يعني موقف. لا مش كلمه قويه يعني. مش قوي. لا اي حاجه بتقول عليها طز. اي حاجه ما عنديش مشكله. بحب اشد الفيشه قوي. تشد الفيشه يعني طز. هي موجوده، هي اوبشن فلازم نستخدمها. قالك اصل دي طز. اللهجات العامة العربية طز يعني اللامبالاة والسخرية، وهي كلمة قديمة عثمانية الأصل ومعناها ملح، ووصلت لنا أيام ما كان الأتراك مسيطرين على مراكز التفتيش زمان، وكان العرب بيروحوا لمبادلة القمح بالملح. ولما كان العربي بيمر على العسكري التركي ومعاه أكياس الملح، كان العسكري بيسأل معاك إيه؟ فكان العربي يرد يقوله طز يعني ملح، أو مفيش معايا حاجة مهمة، فكان بيعدي بمنتهى السهولة.